صباح الخير البنات، وش راكم؟ وش حوالكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. مرحبا بكم في فيديو جديد وفي موضوع جديد. كما راكم تشوفوا راني في l'atelier تاعي، donc sujet تاع اليوم راح يكون متعلق بمشروع الخياطه. Mais قبل ما نبدا برك حبيت نوضح واحد النقطه. شوفوا البنات، القناة نتاعي ماهيش قناة مختصة بتعليم الخياطه. انا l'objectif تاع القناة نتاعي الاول هو اني ندير روتينات تحفيزيه، en même temps ندير مواضيع تاع تطوير ذات. des fois نحط لكم ملخصات كتب، des fois نحكيو هكا على مواضيع يفيدونا في حياتنا اليومية ولا حياتنا العمليه. l'essentiel انا هذا هو سما l'objectif principal تاع القناة نتاعي. mais comme الخياطة جزء من حياتي ومشروعي اللي بديته كل شيء، راح تلقاو de temps en temps حوايج على الخياطه. وين نتعلم حاجة ولا وين نلقى حاجة تفيدكم وافادتني سما انا وراح تفيدكم، راح نجي ونشاركها معاكم. وبزاف بنات بعثوا لي في الانستغرام وفيسبوك، قالوا لي فريال حابين حنا نبداو مشروع الخياطه، mais ما على بالناش واش نحتاجو comme matériel ولا قداش لازم لنا باش نبداو هذا المشروع. l'essentiel راح نجاوبكم على هذه الاسئلة في هذا الفيديو باذن الله. واول حاجة في المجال هذا هي ال patronage. راح نبدا لكم بال matériel نتاعو. شوفوا البنات، هذا ال rouleau تاع ال papier تحتاجوه بزاف خلاص. هو principe تاع les architectes، يستعملوه هما في les plans تاعهم وكل شيء، mais حنا ثاني كخياطات نحتاجوه بزاف خلاص. هو كاين papier kraft ولا كاين des papiers سما spécialement ال patron، mais ما فيها والو. انا عندي عام déjà وانا نخدم به عادي جدا. فيه بالك واحد 50 متر، يتباع ب200 الف، donc ننصحكم به بزاف خلاص، تحتاجوه بزاف بزاف. وثاني تحتاجوا les papiers هذو لي راهم papier عادي، ديروا فيها ال patron مصغر. surtout كمبتدئات انا ننصحكم بال patron المصغر كيما هذا اللي راكم تشوفوا فيه، باش au moins اذا غلطتوا ولا غلطتوا في حساب ولا ما تخسروش papier كبير. يعني كيما راكم تشوفوا هنايا، شوفوا patron صغير جربته est-ce que يصلح ولا لا، كيما صلح لي راح درته في ال papier الكبير. وباش ن réaliser ال patron صغير نستعمل الحية هذه الصغيره، راهي كاملة جامله الادوات اللي نحتاجهم تاع التسطير تاع الخياطه. فيها هذا تاع ال perroquet، هذا تاع حرة الابط، فيها مسطرة جهتين، كوس، منقله، فيها كامل. ننصحكم بها البنات، مليحة بزاف خلاص، راح تسهل عليك بزاف حوايج في ال patron. ثاني نحتاجو les crayons noirs ونحتاجو les feutres bien sûr، يعني n'importe quelle marque، مش محتم يعني هذه النوعية بالذات، mais ملاح في زوج. شوفوا البنات، les feutres مش محتمين، mais de préférence يكونوا عندك. علاوه على خاطر كي تجي ترسمي ال patron مليح تعلمي فيه امور هكا، par exemple les pinces ولا اتجاه القماش، باش من بعد كي تحطي ال patron ما يروحلكش الاتجاه تاع القماش. فهمتوني البنات؟ donc هي مش حاجة محتمه mais مليحه، يعني كي تزيديها ثاني حاجة مليحه. ايضا نحتاجو مسطرة تاع متر ونحتاجو الكوس. شوفوا البنات، هذوما ما همش شفافين. كاينه المسطره هذه اللي راكم تشوفوا فيها درك، هذه ما كانش فيها تاع متر malheureusement، mais كاينه تاع 50، ننصحكم بها. شتي هذه شغل شفافة تبين لك واش راكي ترسمي ولا خير من الاخرى. سمحوا لي البنات. واهم حاجة في ادوات التسطير في الخياطة هذا ال perroquet هذايا، هذا ديري به حرزة الابط يعني واي منحنيات، يعني اي منحنيات في الجسم في ال patron تاعك هذا اللي راح تستعمليه، مليح بزاف خلاه. و de préférence شريو هذا الشفاف، راني نركز ونعاود على الشفافين هذا parce que تحتاجوهم بزاف خير من الاخرين اللي ما يبينوش. وكاينه اللقطة هذه ثاني الصغيرة هذه اللي تشبه تاع les gâteaux، هذه نسيت اسمها والله نسيت اسمها. هذه par exemple كي تحبي ت copier ال patron تاعك على ورقة واحدة اخرى تستعمليها خير ما تعاودي ترسمي من دار جديد. ودركا نروحوا للحوايج اللي نحتاجوهم في الفصاله وكل شيء. donc اول حاجة bien sûr هي mètre ruban. donc تحتاجوا mètre ruban bien sûr، لازم، ما كانش خياطة ما عندهاش. au minimum تحطيه هكا على ركبتك تحسي روحك styliste modéliste من الكبار خلاص. تحتاجي مقص ثاني. شوفوا البنات، انا خي قلت لكم déjà كان عندي مشكل مع المقص. كي شريت المقص ما شريتش بزاف، يعني شريت بالك 3 ولا 4 بركه، ورحت شريت هاد la coupeuse électrique، عاونتني بزاف خلاص. matelas تاع 20 ولا 30 حبه ولا ديرها عادي جدا. انا راني نخدم بها quantité حتى ل 100 حبه، 150 حبه عادي، تعاوني بزاف خلاص. مش محتم تبداو directement ب la coupeuse électrique الكبيرة خلاص، هذه ثاني تعاونكم عادي جدا. كيما تقدري ما تشريهاش اصلا، تبداي juste بمقص عادي خلاص. انا خاطرش كان عندي problème كيما قلت لكم مع المقص، c'est pour ça شريتها. ايضا ثاني تحتاجوا les épingles bien sûr، يعاونكم باش تحطوا le patron على ال tissu. ولا ثاني كي تكونوا تخيطوا. هذه porte-épingle. ثاني تحتاجوا هذا ال coupe-fil، كاين الكبير وكاين الصغير. وكاين ثاني الفتاق، ما عنديش، ما لقيتوش، ما نعرف وين راح. L'essentiel تحتاجوه بزاف خلاص ال coupe-fil. واش نزيدو ثاني؟ هذايا la craie tailleur، تقدروا بهذا ولا la craie اللي تبع normal. ثاني البنات، بلا ما نساو الخيط. الخيط de préférence تشريو هاد les bobines الكبار، خطيكم الصغار هذوك، على خاطر نتوما déjà كنتو داخلين المجال هذا وراح تتعلموا. يعني شريو هذوما، بداو بال noir وال blanc ولا les couleurs تسمى تاع les tissus اللي راح تتعلموا فيهم اذا حابين bien sûr. ودركا البنات نروحوا لل matériel اللي نحتاجوه. شوفوا البنات، هو صحيح تقدري تبداي بالاخر بالحديد العادي تاع الدار، mais de préférence تبداي ب la chaudière خير. هذه هي اصغر chaudière كاينه في السوق. كاين تاع هذه normalement ايترتين ونص تهز الماء، وكاين تهز 3، كاين تهز 5، كاين تهز 7، et cetera. شوفوا البنات، هذه راح تعاونك بزاف خلاص. صح راح تزيدي 1.5 مليون ولا 1800 على ال prix تاع الحديد العادي، mais راح تعاونك في la finition. شتي الخدمة كي تخدميها من بعد كي تفوتي ليها الحديد راح تقتل لك هذيك الخياطه، والخدمة راح تجي مفينيه خير parce que هي تخدم à vapeur، يعني راح تعاونك mieux que الحديد normal. Mais ثاني تقدري تبداي بالحديد العادي، عادي جدا، surtout كبدايه. ودركا نروحوا لاهم حاجة في مجال الخياطة واللي هي الماشينه. البنات، انا الماشينات نتاعي شريت ال Jack F5. شوفوا البنات، يكذبوا عليكم اذا قالوا لكم ال F5 مش مليحه، parce que تفرجت بزاف les vidéos يقول لك ال F4 خير وال F5 تقطع الخيط ولا. بالعكس، شوفوا راني عام فيها ما شكاتش ولا نهار، يعني الحمد لله نخدم بها كل شيء، تخدم لي كل شيء ما شاء الله. ال vitesse تقدري تزيدي تهبطي كما تحبي نتيا. مش راح نقول لكم، يعني انا بالنسبة لي انا هايله، ما فيها حتى غلطه. ثاني نحتاجو surjeteuse. ثاني البنات surjet انا شريتها la marque Jack. شوفوا البنات، هايلة هايلة هايله. الغلطة نتاعي برك اني شريت 5 fils alors que normalement نشري 4 fils بركا، parce que 5 fils ما نحتاجهاش، mais هكاك وراني مسوبريميا سما خيط واحد نخدم بها 4 fils. البنات هايلة هي ثاني، راهي في عام ما شكات ما والو، مسكينه مفوته الهم معايا والحمد لله. يعني سما ننصحكم بها خلاص. شوفوا la marque Jack، العبد سما الانسان اللي شريت من عنده شكر هذه بزاف خلاص، والحمد لله لقيتو كيما قال لي. وثاني شكر لي la marque زوج، يعني اذا حبيتوا البنات تقدروا تشريو الجاك ولا الزوج. هذه البنات الزيت نتاع الماشينات. شوفوا البنات، الماشينه تاعي راهي في حاله مسكينه باش نبدل لها الزيت، مازال ما بدلت لهاش. مع الاول تكون بيضة كما شفتوها، نحطها بيضة عادي، mais كي تخدمي بيها والاخر تبدا تصفار هكا، وكي تهبط le seuil تاعها تنظفوها وتعاودوا تحطوا زيت جديده، وهذا ما كان. وهذه البنات طابله تاع الفصاله، على بالي راهي في حاله normal. ما كنتش مديسيدي ندير لكم فيديو، mais كي كملت الخدمة قلت pourquoi pas، هزيت التليفون وبديت نصور. شوفوا البنات، نعطيكم نصائح على الطابله هذه، على خاطر انا غلطت فيها بزاف خلاص، ويجي نهار ان شاء الله ونعاود نبدلها. اول حاجة ديروها واطية شوية باش تقدروا تخدموا عليها. انا دارها لي شوية عاليه، هو الحمد لله انا طويله، يعني ما لقيتش هذا المشكل بزاف، mais تقلق شويه. وثاني في العرض ديروها اكثر شوية من متر ونص ما على عرض القماش. القماش خي d'habitude يكون متر ونص، نتوما ديروها اعرض شوية باش تقدروا تنشروه directement. والتحت ثاني تقدروا تقسموها على deux étages، انا درت فرد étage، mais تقدروا تقسموها على زوز، يعني حتربحوا تحطوا فيها حوايج خير وخير. وهذه هي البنات، هنا نعدل لكم la chaudière كي سخنت كيفاش تخرج في la vapeur تاعها وخلاص. نتمنى تكون la vidéo هذه عجبتكم واستفدتوا منها ولو بشويه. ما تنساوش ديروا لي j'aime و commentaire وخليوا لي ارائكم في les commentaires، وان شاء الله يا ربي ربي يرزقني ويرزقكم كل خير ان شاء الله. تهلاو في رواحكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بالك ندير لكم روتين هنايا، ننظف l'atelier ونحكيو en même temps. تهلاو في رواحكم وبسلامه ان شاء الله.